القصة بدأت من وأنا صغير. العيلة كانت بتحاول تدور لي على بدائل للفيزيكال اكتيفيتيز، فاتجهوا للروبوتكس علشان أطلع بيها طاقتي وفي نفس الوقت حاجة مفيدة ليا أعملها في وقت فراغي بدل ما أقعد ما أعملش حاجة. دي يعني من تقريبا 2014 كانت أول مسابقة أوفيشلي دخلتها، كان عندي تقريبا 10 سنين ساعتها. انا طبعا انا ما كسبتش طبعا في اول مسابقه، بس كانت اكسبيرينس عظيمه وحببتني جدا بقى اني اكمل في المجال ده عموما. انا اسمي عبد الرحمن احمد. انا هيموفيليا شديده، اقل من 1%. تايب A، اللي هو فاكتور 8. لولا الهيموفيليا ما كناش هنقدر ندور على البديل ده. والحمد لله لحد السنه اللي فاتت والسنه دي كمان انا داخل يعني بشارك في مسابقات تبع الروبوتكس. واحده من الحاجات اللي بحبها في الروبوتكس هي الروح التنافسيه، والمره الجايه ان شاء الله هنعمل احسن وهكذا، وبنتعلم حاجه جديده علشان نحسن. يعني الحمد لله فعلا على كل يعني كل حاجه فعلا ربنا مقدرها، علشان انا حبيت قوي المجال ده. واظن ان اسكندريه واحده من احسن المحافظات عموما في مصر، علشان الجو بتاعها رائع. كمان البحر عامل فرق جامد جدا في البحر، فالموضوع بيفرق فعلا في يعني نفسيا وراحه يعني عموما. لما اكون متضايق او بحب افصل او اريح شويه، بحب اعمل حاجتين اساسيين يعني. يا اما بقى بقعد مع العيله او مع صحابي وبنقعد نلعب او نتكلم، سواء العاب اونلاين او لو قابلتهم او هكذا خرجنا. وبرضه بقى طبعا في جزء اللي هو بحب اقرا قران او اصلي او هكذا بتفرق فعلا في النفسيه بتاعت الواحد، ان هو يبقى متواصل مع ربنا يعني وهكذا. لا، ما انت النفسية اهم من الكلام ده. ما انت لو نفسيتك وحشة والعلاج متوفر، طب ما انت تفضل زي ما انت في الطبيعي. مش الهيموفيليا بس، يعني في اي مرض النفسية هي اللي بتأثر على العلاج، هي اللي بتأثر على استجابته او عدم الاستجابة. واي حد محتاج حد يدعمه في حياته، سواء بقى مريض او مش مريض. هو ده حاجة نفسية، حاجة ليك. اسمي محمد نور الدين، مريض هيموفيليا A. بحاول أتخطى زحام المواصلات، خصوصا في القاهرة. بتلاشى الموضوع ده، لأن طبعا أي خبطة بتأثر علينا جدا بالسلب في وقتها مش بعد فترات. بتلاشى الطلوع والنزول السلالم عشان المفاصل. واحدة من التحديات اليومية اللي بقابلها يعني بسبب المرض هو إني ما بقدرش أركب مواصلات. يعني مواصلات بالذات المشاريع وكده. أي حد نازل هو حط الكوش على رجلي، أنا خلاص رجلي باظت. دي واحدة من المشاكل علشان بتأثر تكلفة بقى في أي حتة أنا عايز أروحها. وبرضه طبعا بقى في الكلية نفسها التنقل من مكان لمكان، السلالم، طلوع السلالم ونزولها. بعمل ايه لما المفاصل بتنزف؟ ان انا بتوجه بسرعة لأقرب مستشفى يكون فيها علاجي، لان كل ما بتأخر كل ما الوجع بيبقى غير محتمل. كان من أصعب الفترات حياتنا هي الطفولة بتاعت عبد الرحمن، لأن إزاي تخلي طفل يبدأ إن هو يتعلم يمشي، يتعلم يتحرك من غير ما يأذي نفسه. لما بدأ يتعلم إن هو يمشي، وديناه على الرملة بتاعت البحر عشان يبدأ يتحرك عليها ويتعلم إن هو يمشي. كل حاجة كنا بنحاول تبقى حواليه تكون مريحة بالنسبة له، طرية، ما تبقاش فيها أي مشاكل تأذيه. يعني وانا صغير كانوا مهتمين بيها جدا بصراحه يعني. ويعني كانوا بيحاولوا على قد ما اقدر ان هم يتجنبوا ان انا اتخبط او يحصل لي اي حاجه. المساحة دي ان احنا عملنا له الجدار، كل جدران الأوضة بتاعته عملناها فوم، بطلنا السرير بتاعه، بدأنا ان احنا نجيب له الألعاب بتاعته سوفت. محدش كان بيشيلني مثلا لابس حزام، لابس اي حاجه، عشان كل ما حد يشيلني لابس حزام حتى الزراير القمصان كانت بتعلم على جسمي. احساس دلوقتي كأب بحاول على قد ما اقدر ما عيشهمش اللي انا عشته، ما حرمهمش من حاجة انا اتحرمت منها وانا صغير. بقى كل طفل من اللي عندي بديله مطلق الحرية في اللعب وخروج ويتشاقى. ممكن يتعور، ماشي، هتتعور وهترجع تبقى كويس وترجع تلعب تاني، بس ما بحرموش من حاجة. فده اللي كان كمان من ضمن المشاكل اللي بتقابلنا، ان العلاج ما كانش متوفر.
ما كانش فيه وعي في المجتمع بحالة الهيموفيليا أساساً. حتى كانوا حاولوا يدوني بدايل زي بلازما والدم عموما، بس للاسف طبعا حصل يعني allergic reaction من الموضوع، وبداوا يجيبوا يعني عيلتي بدات تجيب العلاج على حسابها. فده كان كمان مشكلة قابلتنا لما جينا نقدم في المدارس، ان كانت المدارس كلها بترفض حالته وبتخلينا نحاول ان احنا نكتب اقرار على ان ده وضع الحالة بتاعته. فلغاية لما لقينا بعد ما رحنا 18 مدرسة، ففي مدرسة قبلت عبد الرحمن والحمد لله وفرت له كل المتاح قصاد ان في التعليم. لما كبر يعني عبد الرحمن وبدأ يدخل التأمين الصحي، فالتأمين الصحي دلوقتي حاليا المفروض بيعملوا اللي هو وقت ما بيتعب بياخد العلاج بتاعه. المشكلة بقى ان بعد ما بيتخرجوا ما بيبقاش ليهم تأمين خلاص، ومش عارف بصراحة لسه هعمل ايه بعد كده. لكن برضو مش في كل وقت، ساعات بيبقى في اوقات العلاج مش بيبقى متوفر. لأن العلاج ما كانش متوفر في الأول برضو بكمية، فكانوا بيسيبوا الفاكتور للحالات الطارئة بس. فمثلا لازم أنا أكون بنزف أو في حاجة ظاهرة علشان يبدأوا يدوني العلاج. لكن لو مثلا لسه مغبوط فمفيش حاجة لسه ظاهرة، فمكانوش بيوافقوا إن أنا أخد العلاج، يعني مكانوش بيصرفولي. في اوقات بيبقاش قادر يقوم من السرير، هو اوريدي النزيف حصل في البيت بالليل، فمش هينفع ننزله المستشفى. هي دي المشاكل اللي بتقابلنا دلوقتي كتير، ان العلاج مش متوفر في البيت، او ان انا لازم اروح المستشفى عشان اخد العلاج بتاعي. الخطة العلاجية اللي أنا ماشي عليها حاليا إن أنا بتوجه للمستشفى اللي هي تبع التأمين الصحي، باخد فيها العلاج الوقائي الجديد تحت الجلد. أنا بدأت في العلاج الجديد اللي تحت الجلد من سنة وشهرين بالظبط، إنما مبقاش فيه نزيف الحمد لله. وطبعا انتهى معاه مروحي كتير للمستشفى أو ترددي المستمر للمستشفى. أنا كنت باخد 3 جرعات في الأسبوع، وبدأت أعيش حياتي إلى حد ما حياة طبيعية، حياة بني آدم طبيعي. من البداية سبب توجهي للروبوتكس كان الهيموفيليا. كنا بندور على بديل للأعمال للأكتيفيتيز الفيزيكال. فما اظن يعني الله اعلم طبعا، بس ما اظنش ان انا كنت هتجه للروبوتكس لولا الهيموفيليا. وعلشان كده دي حاجه من الحاجات اللي هو مش كل حاجه سودة، مش كل حاجه سيئه تبقى كلها وحشه. لا يعني في حاجات دايما يعني بيبقى في خير في حتى في الحاجات الوحشه. تكون الجمعية بتاعتي أو جمعية أصدقاء مرضى النصف هي اللي بتكون الداعم الأول والأخير ليا، سواء علاج، استشارة، طلب، أي حاجة برجع لها. أيوة متداخل، إحنا عندنا جروب بيضم 10,000 مريض، بنبقى واقفين جنبهم حتى لو مش بنقابلهم، على الأقل بالسؤال. ولو حد فيهم بيحتاج مساعدة، احنا الجروب 24 ساعة، فبقابلهم أسبوعيا كل يوم 3، قاعدين في مكان عام عادي بنضحك وبنهزر، حاجة برا الهيموفيليا خالص، مجموعة صحاب بنتقابل عادي. انا بتمنى في المستقبل ان شاء الله يبدا العلاج يبقى متوفر بشكل كافي لجميع الناس، ان هم يعرفوا يواظبوا على وقائيه، وان مرضى الهيموفيليا نفسهم يبداوا يستوعبوا اهميه تاثيرهم على بعض، ان الكوميونتي لازم يبقى متحد مع بعض علشان يقوموا وان يشتغلوا ويعرفوا يمارسوا حياتهم طبيعي جدا. فاظن دي واحده من الحاجات اللي انا بتمناها يعني.